السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري ديالنا اللي تيديروا les abonnés تنقول لكم شكرا بزاف. الدراري ديالنا اللي تيعاونونا بدوك les commentaires الزوينة ودوك les j'aime الزوينة تنقول لكم تحياتي لكم. وتا الدراري اللي تيديروا دوك ال commentaires اللي ماشي هما تنقول لكم شكرا لكم بزاف، بكم نتوما باش حنا تنزيدو لقدام. دوك ال commentaires العشوائية حنا باش نزيدو لقدام. فلهذا تنشكروا اصحاب محتوى السجون كاملين وتنشكروهم بزاف من القلب، لان باش بنادم يتوب الله سبحانه وتعالى ويولي من اصحاب التوبة النصوحه هي من السجون باش ما يرجعش للحبس. فتنقول لهم شكرا فانكم ابطال وتحياتي لكم، والله ينصر سيدنا. وحنا راه ديما مغاربة وديما les FAR. السي مسعود اليوم بعدا نكمل لهم اخي مسعود، اسمح لي. السي مسعود اليوم جا بغى يعاود لكم نهار دخل العكاشه حتى نهار خرج منها. فمسعود اليوم ناشط مع راسو، مشى تفرج في les FAR، هو هذاك بخير، هو هذاك اخي مسعود بخير اللهم ناضي تفرجتي في les FAR. الله يشافي الدراري مساكن اللي تلقاو واحد اللي سير في الطريق، الله يشافيهم ويشافي جميع داروا كسيدة. محمد. الله يشافي جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وحنا اخوتي هاد القانون ما ماشي خرج القانون ديال هادشي، راه خص بنادم يمشي سلمي اخويا، خصو يمشي سلمي. بحال دابا الناصيري كان ولد يجيب البضاعة للوينيز، شدو على البضاعة، شدو شبكة خلية الوينيز، ولات الطائفة ديال الايجز مع الوينيز مع الجرين بوت، ولا شي طيحوا الرواح. الناصيري هادو ديال الوداد، ديال الوداد. انا ما حدنا تتهضر لي على شي فروق سميت الله ما تنعرفهم. الناصيري دابا باغي تصالح دابا عاوتاني. لا اسكت، هي قلت لي ديك النهار لا دابا الجمهور تنقولوا ليه الصالح قصة. بغيت نعاودوا قانون جديد اللي ولا في 2025 الفصول ديالاش؟ الفصل ديال 507 10 سنوات يخليو بنادم تشباش. علاش؟ على السرقة. على السرقة ولا تيخليو بنادم تشباش. كمل. التجارة ما خداماش، التجارة ممنوعة، تديرك 8 شهور 10 شهور تديرك من حياتك خاوي، كضرب 8 شهور تخرج باش تبون بي والو، كترجع ب4 شهور ولا ب6 شهور، كتمشي لك حياة بدون هدف، باش تضيع وقتك بزاف، كتجي دير ديك كتلقى راسك داير شي 15 عام خاوية وما فاهم والو، مشى في الدنيا. الدنيا كاملة مشاكل، بنادم هو اللي ينسى المشكل ديالو. الدنيا كاملة مشاكل، ما كاينش شي واحد في الدنيا ما عندوش المشكل. كاين هادشي، كاين ما كاينش ولا ولا كثروا عليك المشاكل بزاف، هرب لشي غابه، هرب لشي بحر، هرب لشي بلاصة خاوية، la région ولا تكونسونطرا فيها، ولا راحة البال، ولا l'entraînement خو العصا في l'entraînement، لعب كورة ولا لعب كورة، ولا كيما درتي انت قبيلة مشيتي تغوت عليك الدم. انا تعصبت، مشيت تفرجت في يعقوب منصور، تمارك عليهم البيت، تمارك عليهم البيت، تعصبت، خرجت من التشيلان، قلت لهم الريمونتادا قنيطره، مشيت لقنيطره من يعقوب المنصور، من terrain يعقوب المنصور. شوف الاحبة اللي كيحبوا كره قنيطره، قلت قنيطره ديك الفقصه اللي تفقستي في الفقصه ديال يعقوب منصور، حيت انا ولد يعقوب منصور، ولاد يعقوب منصور، حنا التاريخ ديال يعقوب منصور طراب تاجليش من ضفرت الرجلين تيبداو عندنا حنايا. يعقوب المنصور. حنا في اطار حنا راه في اطار stand-up السجون خويا مسعود. نقول لكم القضية راه خويا و vrai عزيز عليا والقلب الطيب وتلقائي لاقصى درجه. راه علاش جبتو يجلس معايا ويهضر معايا؟ لان انسان طيب، هو باغي ينصح. هو الراجل جا عندي قال لي اخي الجون بغيت انا ننصح في المحتوى ديالك، بغيت الدراري ما يطراش لهم كما طرا ليا انا. حيت واحد المرة كان معايا في القهوة جالس مع ما به كما قال لكم مشى يعقوب المنصور ومشى للقنيطره بحال هكا شحال هادي، جالس معايا في القهوة وراني واحد شوية الفلوس، قال لي هادو راه غنمشي بهم فين؟ لل terrain. الى terrain؟ المحمدية. سيدي كمل دابا، كمل ملي مشيتي؟ مشيت لل terrain، مشيت ترافقت مع واحد الدري صاحبي، ما علينا سير، واحد الدراري قاصرين ولا ثلاثة ما تشافونا، حنا مزطين راسنا تخباو فينا، حنايا mais مريحانين في ال terrain، طالق بينا بتليفوني بازي كلشي بيا حياة جديدة. إلا خرج شي حياة جديدة، طالق ال disque ديال حياة جديدة. تبارك الله عليك، طالق ال terrain وطالق ال disque ديال حياة جديدة، كمل حياة جديدة، باسي كلشي بدا حياة جديدة. قلت باسي كلشي بدا حياة جديدة، مريح وحدايا مورايا دار واحد الدري مسكين حياة سلاوي، سلمش عليه هادي والدراري مساكن ولا تسلاوي ولا تحيش معاهم، سلمش عليهم باق باق، ريحت في كريسي ديالي، ريحت الدري عشيري حدايا واحد شوية، ناض ودادي مريح هو وتحيش معاه، وما شافو ودادي. وحنا ما بغيناش نغلطوا معاه. انا من بعدا ما بغيتش نغلط معاه، انا الصديق ديالي هو اللي كيدني باش غلطت معاه. ناض شنق علي، ما بغاش يطلق لي ال écharpe، ضربتو طعريجك بحال هكا، رخى ال écharpe. قلت ليه شد دير ال écharpe تحزم بين شاين، عندي صوابيق ما خصهمش يشدو عندي. مشيت وما عمري قانون 509 شبعوا فيا عصا. بعدا هزتني l'ambulance من la PJ ديال المحمديه، من la PJ ديال المحمدية للسبيطار. مشيت للسبيطار، جيت لقيت واحد المسيرة ولا الدراري اللي كانوا مشدودين معايا. رديت ديال الحياة الجديده. قالوا لي كيبقيتي واش شويه، واش بخير هادي، كيبقيتي واش شوية بخير وهادي. قلت لهم الخوت، قلت لهم انا حسيت براسي من مشيت للسبيطار انا غادي للحبس، انا غادي للحبس. من نمشي للحبس الكراكاش شعلو نتفرج فيه في عكاشة شعلو غادي جنايات هنايا. قالوا لي اللي كاين واللي كاين تكون عصابة اجراميه ورئيس العصابة، نتوما 6 اشخاص، نتوما نتوما 6 اشخاص. ولكن سولتك غادي مدبرين عليك الدار برزقك كدا، هادي تصدقتي في حياة جديده. لا، اقسم الويس هما هي اللي خلاتني نتخيط مع بنادم، وهي اللي خلاتني بزاف د الحوايج. حنا هي شفرنا، حنا هنا وين دو ال écharpe بالبراش وتحيش معاو دو التليفون، دو التليفون. قالوا لي قاصرين احداث، ما عندي ما ندير ليهم. قلت لي ساعة الوكيل هاد الاشخاص ما كنعرفهمش انايا، هاد لاكش هما حطيتين هما مقطعين من السلون مقطع. دخلتي عليها، دخلتي عليها ما بغيتيش. دابا هذا شنو بغا يبين لكم الدراري، هما دوك الدراري هما اللي داو ديك اللعيبة في ال train مع دوك ديال les phares وهاد اللعيبات ديال كدا وهذا. المهم ما عليناش، غاديين هما يتفرجوا في الماتش، ناضوا الدراري ديال سلا داو ديك اللعيبة. هذا حامى عليهم، منين حامى عليهم؟ منين مشى عند الوكيل دخل على ال motif، حنا خلينا في ال motif، دخل على ال motif، دخلت على ال motif كامل. هدا والو دخل على ال motif كمل ديال ال motif. دخل صاحبي كيدني ضرب écharpe، قلت ليه ديروا صمطات، داو التليفون برا، داو التليفون، داروا لي رئيس عصابة 6 اشخاص، مشاو رئيس عصابة. شافوني واش مقادرين ولا مقادرينش، عام و3 شهور. شنو هي باش شنو؟ واش مقادرين ولا ما مقادرينش؟ شنو هي مقادرين؟ مقادرية زعما شي قادر la carte nationale، واش كتمشي ب la carte ولا اطر رئيس. كمل. شافوني ما مقادرينش، عام و3 شهور. هو عاون قضائي كيسول عليا وسط عقاب منصور، كيسول عليا انا وسط كازا وسط الرباط، افعال ديالي وسط الحبس، كي داير انايا، كيفاش داير، كيفاش تيدير السلوك ديالي، كيفاش دايرين هادي. دزت التحقيق، ما طلعش على التحقيق. قلت لي ساعة التحقيق، قلت انا ما داير والو ساعة التحقيق، انا من جيت نخوي قلبي تولي تجي للحبس وبإبراء. ولكن ال disque اللي كنتي طالق شنو هو سميتو؟ وبإبراء. شنو هو ال disque؟ شنو هو ال disque؟ هو ديال parce que كلشي بدا حياة جديدة، توليش حياة قديمة. دابا حياة جديدة بدات عند الوكيل. دابا عاد بدات حياة جديدة. والوكيل دابا من دخلت ان شاء الله، من دخلت للباطيمات وبصمت على العيساوية وشديت صلاح وما بانت لي عشت مع حد. دخلت العكاشة زعما. من دخلت العكاشة بان ليا الدراري الزوينين، كنمشي مع بنادم مع الاستطاعة ديالو زوين، كنمشي معاه زوين، خايب كنعطيه الثقة. سمحوا لي لا تنقاطعوا الدراري، لان بعض الكلمات تنعرفوا غيقولهم، وتنتمناو هادشي هادينا الاعجاب ديالكم، واللي ما دارش abonné يدير abonné ويدير j'aime ويشترك معنا. ومسعود تيقول لكم داك هادشي علاش يقول لكم باش واحد اخر ما يوصلش لهادشي اللي وصل ليه مسعود. وهادشي في خاطر ولاد الزروكات، ولاد حي الحساني. ها الزروكات وحي الحساني، تحياتي. ولاد حي المحمدي، ولاد حي المحمدي، ولاد الشيشان. وتحية كازا، تحية كازا كاملة، تحية كازا كاملة، وتحية العاصمة الإدارية كاملة. وهادشي الإطراس ما خدامش، ما خدامين الصداع والمشاكل. كيف بحال قبيلة مشيت أنا لل terrain، باروش دري صغير ما عارف والو، بغا يهز حجرة، بغا يشري على الكور ديال الفتح، ولا تشري عليه وتفلقوا الايكلود contre الراجا، عطاونا الايكلود. والدراري مساكن عندهم مشاكل في الطرقان، بينو لنا ال bâche وخرجوا، ما غوتنا ما والو، بقينا جالسين مألمين. خلينا داكشي ال les phares اخي، خلي داكشي les phares، حنا ديما les phares، وحنايا يعني اصلا كنموتوا على les phares، هادشي ماشي مشكل. ولكن من دخلتي العكاشه، شنو هي المعاملة اللي شكون، شنو هي المعاملة اللي تعاملوا معاك اثناء اول حاجة راك عارفه بالحق شنو هي التقلاب وكذا وهادي وهادي. المهم من جي انت على حساب داكشي ديال الشغب كيعاملوكم الموظفه. انا ما كيعاملوني الموظف، انا ما حطيتش يدي في الالكترونيك، في الماكينة الالكترونيك تاع طلعت لهم الحاج السعود. وتيطا واحد العرجة، واحد العرجة جوج. الزكي قال هذا من التلاميذ ديال البراكاج، هذا حدي مع البال. هذا تنعرفو حنا السر الجريرية ديال الداخلية او 24 64 واحد دازتش وما ضربش هاد الحباسات اللي ضرب هاد الدري الصغير. وشوف كيف مصور، سبحان الله، ديك الحكامي ديتو معايا في التصوير، مصورنا عشيري ودمون شيفي داير بحال هكا التلاميذ. تشوف بديتي معاك حكام يعني عامين. هي عامين. بغيت نقول لك انا وبإبرة. انا chambre دخلتي انا حي. إيه، دخل جناح بحال دخلت الراي. دخلت الراي. حنا ولاد الحبس ديما تيفيكشوني الراي، اما بالك الماكينة الالكترونية اسمع كيفيكشوني الراي. انا chambre مشيتي. مشيت الراي. شكون الدراري اللي تلاقيتي معاهم تما؟ بغيتك تسمي لي الدري اللي تعامل معاك معاملة، مع دخلتي مع ال chambre تعامل معاك معاملة مزيانه، هذاك الدري اللي قال لك اجي ولا داك الدري انا ما عارفش شنو. تعامل معايا مسكين راه داود السعيد مسكين، حي الحسني وجنان اللوز. سميتو؟ ولد حي الحسني وجنان اللوز. سميتو؟ راه داود سعيد. صافي، تحياتي الرضا ولد سعيد ولد جنان اللوز، تنقول لك تحياتي. كنت نصلي انا وياه من محتوى السجون، تحياتي ليه لانه تعامل مع خويا مسعود، تحياتي لخويا. كنت نصلي انا وياه مسكين، كان كنصبرو، عنده 20 عام ديال الحبس، كنت نصبرو كنقول له الصبر معطي رجال وهادي خويا ترينا خيريدا وهادي. ومسكون واحد الدري مرض إبا عاود ولد الحي مسكين تا هو عنده 10 سنوات. وداك الدراري تيتعامل معاك على الاستطاعة ديالك، تكون زوين كيكون كلشي معاك زوين، كتكون خايب ما تيعاملك حد. صافي داكشي اللي كاين يعني. حنا فين ما مشينا معزوز محبوبين الجماهير. انا غادي مريسكي بوحدي لمكناس، واحد الماتش ديال العصبة الابطال هنايا ربحوا لي فاج 2-0، واحد الماتش. الله يحفظك، انت مشيتي تهرب ليا الكره مع راسك عامر بالكرة. دابا بغيت نسولك، مشيتي لك الرئيس ديال الوداد سميتو النصيري. النصيري تلاقيش بيه، كنت تلاقى بيه، كنت ديما تنخرج انا للمحكمة كنتلاقى بيه، مخرجين 5 الموظفين مخرجين الفرقة الوطنية، عنده ديك المكازا ديال الاودي وديك الفيلا. لا خلي داكشي ديالو. حنا بغينا نعرفوا علاش تصوبن النصيري من ال chambre ديالو الامني. يعني ودي التليفون، لقاو عنده تليفون دخلوا ليه في رمضان، ما بغاش يطلع لهم من الساحة وما يدوروه الامني، دوروه condamné كورونا. شنو هو الامني؟ الامني دابا الامني ولا قانون جديد. الامني هو condamné كورونا وكاسو ديالك condamné كورونا، كيعطيك condamné كورونا، كتفيق على الصباح الرباعي وكتخرج. شنو الرباعي؟ شنو هو الرباعي؟ هو ما ينط في يديك وما ينط في رجليك، وكتبقى تشوف السما انت مربوط، كتقول يا ربي دير شي. والشنابر كي دايرين في الامني؟ شنو الشنابر صغار تيباتو جوج تينعسو جوج عاسين عليهم. شوف الحبس كي ولا سبحان الله، ما بغيتش نضحك. جوج ناعسين مساكن، جوج ما عندوش فين ينعس. ومساكن بزاف صحابنا مساكن تيمشيو لهذاك السيرة الهجرية، مساكن دايخ ب10 سنين كيقول انا كمين الحشيش، ندير الدخان، ندير هادي شي نورفوز. الحبس يعصب. فين شي واحد الحبس يعصب. لا اسمع لي، فين شي واحد قتل راسو بداك الامني، شنق راسو، دار شي حاجة. لا حاضر، انا حاضر المسعود، انا في جناح 4 حاضر المسعود تا spécial من تما، واحد تا واحد سميه بحال سميتي شنق موظف وتا spécial من الامني هزو ما عرفتش اين حبس داو. شي واحد هذاك مسعود اللي ولا حلقة مسعود قال لك مسعود ما عادش ما حرق الزيت. المهم ما عليناش، هو ما تلاقيش بيا انايا، قلت لي نفس السمية، قلت لي وسميتك مسعود، قال لي قلت لي شنو سميتي مسعود، قلت لي ما عادش ميسا، قال لا، قال لي تري كتجمعاتش، قال لي كنت ما عادش ما حرق الزيت. انا قلت لي انا مشى مع مشى سميتها عايشه وليداتها ومع الدري، مع واحد الدري مسكين امين اوعيده ودمو الحمريه الله يخليها ليه، ميمينه مسكين الله يخليها ليه ولا يعفو عليه من داك القنش، ويندمج هو مع الحياة ديالو ويدخل سوق راسو. قول لي وينسى المشاكل، وينسى الوقت اللي ضاع، الوقت اللي ضاع ينساه، الوقت اللي ضاع ينساه. هو تهضر معاه في الحبس اصاحبي، هضر معاه قول له يطلق سراحو. لا خرج هو خرج. هو خرج مسكين يدمج الحياة ديالو، يبيع ويشري وهادي. وبنادم مسكين دابا من محاول دابا ما يقولش انا ضاع ليا عام، انا نخلف هذا العام نتاجر مخدرات، نتاجر في الاقراص ملوثه، ضاعت ليك 9 سنين، ندير هادي. قول حمدتك يا ربي وشكرتك، كامل تكسب صحتك، الصحة ديالك، وخا تكون عندك والو، قول تكون عندك صحتك، قول حمدتك يا ربي وشكرتك، وتكون والحرية ما عندها ثمن. قلت النصيري، قلت له bye bye الفقر. بلاتي بلاتي. حيدي الاستاذ طنجاوي، تلاقي شويه بالقاسم، دزت عنده في رمضان، دزت عنده في النص رمضان، قلت له النيابة العامة الموقره كطلب منكم تخفيف الحكم، 21 واحد اللي زاد السيناف. قلت لي الحاج مسعود، قال لي الحاج مسعود هادي في الشارع ديال المحضر ديال. قلت لي انا الاستاذ طنجاوي ندخل شاف كيشوف باش ما يتأذاش وانا ما داير والو. قلت له شوف، من حال المحكمة الموقرة النيابة العامة كطلب تخفيف الحكم، واحد لي مسكين 6 شهور وخرج بوبي 48 يوم ومات لي الاب ما بين يديه. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه وبارك براسك. وهنايا علاش حنايا عيطنا المسعود؟ وديما مسعود تنعاودو معاه، ديما غتكون حلقة مع مسعود، حلقة مع مسعود نبقاو نديروها مرة مرة الا بغا هو. نهار يبغي يدير حلقة يجي، مرحبا به، القناة ديالو، كلشي ديالو، هو عارف هادشي من بكري. من هنا تنقول لكم شكرا على المشاهدة ديالكم، شكرا. دير abonner واشترك معنا وفعل الجرس، وتحياتي لكم من القلب للقلب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توريت يوم قرر عليه.